السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم غادي نقدم لكم واحد العصير ديال الحامض. عندي هنايا عفوا ايطرو ديال الحامض، عندي كنبقى نجلي في الفريكو وخرجته درتو في هاد الطاسه هادي. غادي نزيد عليه 3 ايطرو ديال الماء، وغادي ندير عليه زلافه ديال السكر سنيده، و4 ديال الفانيات، وحك ديال بوريسيما صغير راه غتشوفوا معايا كلشي في الفيديو، ونص كاس ديال سيروسبور، وقريعه صغيره ديال الروح ديال اللوز. المهم هادشي كله غتشوفوه معايا في الفيديو ان شاء الله. وكنتمنى هذا العصير يعجبكم، وما تنساونيش من الجيب ديالكم، ما تنساونيش من التعليق ديالكم، واللي اول مره كطلع عندو لاشين ديالي ما ينساش سبسكرايب عفوا. وشكرا لكم جميعا. اول عصير ديالي هو وجيت، كنتمنى يعجبكم. كيجي منعش وكيجي مبرد. وشكرا لكم. متنساونيش من الكومونتير ديالكم، ما تنساونيش من التعليق ديالكم عفوا. والى فيديو جديد ان شاء الله نتلاقاو ان شاء الله في شي فيديو جديد وشي وصفه اخرى جديده ان شاء الله بحول الله.